Bonjour mes amis, aujourd'hui je vais expliquer 5e leçon puissance d'un nombre rationnel pour deuxième année collège. انا عارف واش شرحته في بروميير اني وهو نفسه ولكن ما فيها باس نعاودوا الفيديو باش الناس ما يدوخوش مزيان. اذا بويسونس شفتوا هذا الدرس في بروميير اني كوليج نعاودوا نشرحوا الفقرات اللي فيه. اول حاجه غادي نشوفوا بويسونس دان نومبر راسيونيل. اشنو قلنا النومبر راسيونيل؟ هو اي نومبر كيتكتب على شكل ا على بي. راه ما تنساوش ان واحد، اذا عقلوا عليها مزيان، ان واحد جوج ثلاثة كنعتبروهم نومبر راسيونيل. موان زان موان دو موان 3 حتى هما كيتسموا نومبر راسيونيل. 2.5 3 الى اخره كيتسموا نومبر راسيونيل. 3 sur 5 موان 4 sur 6 كيتسموا نومبر راسيونيل. صاي اذا ملي كنقولوا نومبر راسيونيل يعني كنقصدوا انه كاينين حتى الاعداد الكسريه زائد الاعداد اللي فاتوا والاعداد السالبه وكلشي مزيان. اذا الان شنو هي القوه؟ القوه او لا بويسونس هي انها عاونتنا باش نقدروا نختصروا واحد لي كريتير اللي كانت طويله. اذا مثلا انا بلاص ما نكتب 2 fois 2 fois 2 fois 2 fois 2 5 fois je peux écrire facilement 2 à la puissance 5 على بويسونس. كنكتب 5 صغيره في الفوق. راه ما تخلطوش، راه 2 بليس 2 بليس 2 بليس 2 بليس 2 هذه هي 2 فوا 5 هي جوج مضروبه 5 المرات، ولكن 2 فوا 2 فوا 2 فوا 2 فوا 2 هي 2 على بويسونس 5. اذا كاين واحد لا ديفيرونس هنا، كاين واحد لا ديفيرونس. اذا ما تخلطوش بيناتهم. شحال من واحد مثلا كنقول ليه 2 على بويسونس 3 كيقول لي 6. راه ماشي هي جوج زائد جوج زائد جوج، هي جوج مضروبه في جوج مضروبه في جوج، جوج في جوج 4 4 في جوج 8. دونك 2 على بويسونس 3 ايكالا 8. ايوا اذا غير باش نصحوا واحد سوء الفهم كيوقعوا فيه معظم ديال لي زيتيديو. اذا باختصار ملي كنقولوا مثلا 3 على بويسونس 7 هذا كيتسمى لا باز، هذا كيتسمى الاس ليكسبونسيال، يعني كتسمى لا بويسونس. يعني كنقولوا 3 على بويسونس 7 3 على بويسونس 7 3 على بويسونس 7 مزيان. اذا بعض المرات ملي كتكون 3 على بويسونس 2 بارفوا كنقولوا 3 او كاري او كاري 3 او كاري. واش مفهوم؟ الا كانت اس على بويسونس 3 كنقولوا 3 كيب 3 كيب، ولكن يمكن لك تقول 3 على بويسونس 2 يمكن لك تقول 3 على بويسونس 3 سي باغاي. دونك او كاري وداكشي كنخدموه بزاف في الفيزيك مزيان. اذا هنا نتعرفوا على واحد الحاجه اخرى. الا عندي على بويسونس نومبر نيجاتيف، مثلا نفترض عندي 4 على بويسونس موان 7. لاحظوا هنايا لا باز كي دايره نومبر نيجاتيف. اذا اش كنديروا؟ اذا هذا شنو معنيت هذه الكتابه؟ كنشدوا المقلوب ديال 4 شنو هو 1 على 4. المقلوب ديال 3 1 على 3. المقلوب ديال 2 على 5 هي 5 على 2. اذا كنديروا المقلوب على بويسونس 7. يعني هذه راه هذه هي نعاودوا مثلا 2 على 2 sur 5 على بويسونس موان 3. باش نتخلصوا من هذا النيجاتيف اش كنديروا المقلوب 5 sur 2 على بويسونس 3. اذا الا حسبنا هذه في كالكولاتريس غتعطينا نفس النتيجه ديال هذه. اذا ما تخيلش ان هذا النيجاتيف تقدر تجيبه هنا، لا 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 ماشي هذاك هو الحساب هو ان هذا كدير له لانفيرس وكيولي الاس بوزيتيف مزيان. اذا جيسبر ايسي كو فوزافي بيان كومبري. القاعده الاساسيه هو انه اي حاجه على بويسونس 0 1 3 على بويسونس 0 1 5 على بويسونس 0 1 مليون على بويسونس 0 ايكالا 1. كلشي اي حاجه على بويسونس 0. من بعد ان شاء الله غندير واحد الفيديو باش نشرح لكم علاش اي حاجه او صفر يساوي 1، لانه ما بغيتش نبعد لكم شويه على الدرس ندخلوا في شي حاجه ديال الاولمبيات الى اخره. اذا الان تعرفنا شنو هي لا بويسونس. بعدا فهمت لا بويسونس فهمتها دابا. مثلا صافي دابا شديت بروميير باراغراف، ندوزو الان دوزيام اللي هما لي بروبريتي. كاينين شي خصائص اذا هاد الخصائص هنكتب خاصيه ونشرحها. وهاد الخصائص كتكون صحيحه في الضرب وفي القسمه. نفترض عندي ا على بويسونس n فوا ا على بويسونس n
ايكال ا على بويسونس ان بلس ان. نشرح لك. نفترض عندي مثلا 2 على بويسونس 5 فوا 2 على بويسونس 7. الا لاحظتوا مزيان، هنا راه هنا كي بحال هذا كي بحال هذا. اذا ندير هنا الضرب باش ما تدوخوش. يعني عندي 2 أس 5 في 2 أس 7. اش كتساوي ليا؟ كتساوي ليا 2 وكنجمع هادو 5 زائد 7. اذا ايكال 2 على بويسونس 12. ساهله ماهله. من امتى كتكون هذه القاعده صحيحه؟ الا كانوا هادو كي بحال وكانت الضرب. الا كان الجمع لا. الا كانوا الا كانوا هادو بحال يعني مثلا ما يمكنش ندير 3 على بويسونس 5 فوا 7 على بويسونس 8 تقول لي نجمع هادي مع لا. اذا خص يكونوا كي بحال صافي. ها القاعده الاولى مفهومه. القاعده الثانيه إلا عندي العكس دابا، عندي A على بويسونس M فوا B على بويسونس M إيكال A فوا B على بويسونس M. هاد المرة عندي العكس. عندي مثلا 2 على بويسونس 3 فوا 4 على بويسونس 3. صحيح. عندي 2 على بويسونس 3 فوا 4 على بويسونس 3. متفقين؟ إذا هنا اشنو غادي ندير في هذه الحالة هذه؟ أنه كنضرب في هادو وندير الأس. متفقين؟ إذا يعني أنه ملي كيكون الأس كي بحال وبيناتهم الضرب، هاد الجوج كنضربهم مع بعضياتهم وكنحتفظ بالأس. يعني 2 فوا 4 إيكال كومبيان؟ إيكال 8. إذا هادشي كيساوي 8 على بويسونس 3. متفقين؟ اذا نفس القاعده هنايا كي بحال الا الاس كنعطي لهذا ونعطي لهذا يمكن لي نجمعو عاوتاني. نفس الشيء بالنسبه للقسمه. الا عندي a على بويسونس m سور a على بويسونس n ايكال a على بويسونس m موان n. ضروري تحفظوا هادو. ما معناه انه الا عندي مثلا 2 على بويسونس 7 سور 2 على بويسونس 5. الا انتبهتوا هنا مزيان انه عندي قسمه وعندي هاد الجوج كيتشابهوا ولكن الاس ما كيتشابهش. اذا في هذه الحاله اش كندير؟ كنكتب وحده فيهم وكنشد هذا اللي في الفوق كنقصو من هذا اللي في التحت. كتعطيني 2 على بويسونس 2 7 موان 5 2 على بويسونس 2. نديرو مثال اخر باش تفهموا. عندي مثلا 8 على بويسونس 6 سور 8 على بويسونس 10. كنلاحظ ان هادو بحال كاينه القسمه. كنكتب 8 كنشد الفوق ناقص لتحت. اذا 6 موان 10 ايكال موان 4. اذا 8 على بويسونس موان 4. ماشي كنشدو الكبير نقصو، كنشدو ديال البسط كنقصو من ديال المقام. اذا جيسبيغ ايسي كو فوزافي بيان كومبري هاد الباراغراف هادي. ندوزو للقاعده المواليه والاخيره. الى عندي a على بويسونس m sur b على بويسونس m égale a sur b على بويسونس m. سهله ماهله سهله. اذا باختصار كتقول لي القاعده الى عندي مثلا 3 أس 7 sur 4 على بويسونس 7. إلا لاحظتوا هنا الأس هما اللي كيتشابهوا ولا باز اللي هي الأساس هنا ما كيتشابهوش. إذا في هذه الحالة اش كندير إيكال كندير 3 سور 4 أونتر بارونتيز على بويسونس 7. صافي. إذا هادو هما لي بروبريتي لي 4 بروبريتي كيعاونوكم في السامبليفيكاسيون في التبسيط. كيعطيك الاستاذ واحد التعبير كبير وكيقول لك حسب انت كتقلب شكون هما اللي عندهم نفس الاساسات وكتخدم عليهم بهاد لي ريغل هادو. اذا كاين شي ملاحظه نتمنى انه تكونوا فهمتوا مزيان هاد الباراغراف وانكم تكونوا مستعدين باش ديروا تمارين. كاينه قاعده اخرى خامسه نزيدوها بعض المرات كيعطوها في الثامنه بعض المرات كيعطوها في التاسعه. كاينه قاعده اخرى كتقول لك الى عندي a على بويسونس m على بويسونس n كتساوي a على بويسونس m فوا n. مثلا عندي 2 على بويسونس 5 على بويسونس 6 أس جوج المرات. اش كندير؟ كنخلي هذا وكندير هذا في هذا 5 فوا 6 ايكال 2 على بويسونس 30. هذه قاعده استثنائيه كتخدم مزيان. صافي. اذا سي تري شو هاد لا شومبر باش كنخدموا لكن خصنا نكملوا لكم هاد الكور باش تفهموا مزيان. اذا مزيان. اذا الان غادي نشوفوا لا بويسونس دو 10. اكسكيز موا
إذا لا بويسونس دو 10. إذا الأس لا بويسونس دو 10 هي الأس ديال العدد ديال 10. مثلا باش نقدروا نفهموا المثال بسيط، إلا عندك 10 على بويسونس 8 باختصار هي واحد وحدها 8 الزيروات، 1 2 3 4 5 6 7 8. عندك 10 على بويسونس 3 واحد وحدها 3 الزيروات، عندك 10 على بويسونس 7 هي واحد وحدها 7 الزيروات. اذا هذا هو لا بويسونس دو 10. خصك تكون ضابطو، اذا خصك تكون فاهم هذه المساله هذه مزيان. اذا بغينا نشوفوا الان لي كريتير سيونتيفيك، الكتابه العلميه. الكتابه العلميه هي مهمه لكم بزاف، لان كاين ما فهمتي فيها والو غادي توحل لا في الثامنه ولا في التاسعه، وغادي توحل حتى في الليسي، حيت في الليسي كيبغيو لي زيكريتير يكونوا سيونتيفيك. شنو هو الدور ديال الكتابه العلميه ليكريتير سيونتيفيك؟ الدور ديالو هو انه الا عندي شي اكريتير كبيره كندير ليها لا ريدويت، كنلخصها. يعني على سبيل المثال نفترض عندي واحد الكتابه كبيره، مثلا عندي نفترض عندي مثلا ناخذ مثلا مثال ديال مثلا 370,000، مثلا نقولوا 370,000 هنا في هذه الحاله ياك. اذا كتقول لي الكتابه العلميه هي شاك écriture on peut l'écrire a fois 10 à la puissance n tel que a est encadré entre 1 et 10. نشرح لكم. تلك هي بحيث بعد، كنرمزوا ليها تيكي في المات. المهم نشرح لكم. كيقول لك هذا العدد دابا كتقول مع راسك واش هو محصور بين 1 و 10، كتقول لي لا ما محصورش بين 1 و 10. اش كنديروا واحد التكنيك، كنحط الفاصله هنا صافي. هادشي باش تعرفوا كيفاش كنقول. خص باش يولي هذا العدد محصور بين واحد الفاصله ترجع للور. لاحظوا رجعت هنا باقي هذا العدد كبير، رجعت هنا باقي هذا العدد كبير، غترجع هنا غادي تولي عندي 3.7000 ياك 70,000. اذا علاش اختاريت الفاصله توقف هنا؟ حيت هذا العدد اللي شاط ليا هنا محصور بين 1 و 10. متفقين؟ اذا مادام محصور بين 1 و 10 كنت خليت هنا تولي 37 فايت 10. اذا كنكتب ايكال 3.7 فوا 10. كنشوف بشحال تحركات الفاصله. تحركات بهنا 1 2 3 4 5، دونك 10 على بويسونس 5 صافي. اذا هذه هي القاعده، بشحال تحركات الفاصله كدير 10 على بويسونس 5. هاني درت كتابه علميه. نديرو كتابه علميه اخرى. علاش ما درتش 3.70 حيت الصفر الفاصله الاصفر مورا الفاصله بحال يعني 3.50 هي 3.5. نديرو شي مثال اخر باش تفهموا اكثر. نديرو مثلا 63,700. نديرو حنا هكا مثلا 63,700. نحيدو كاع الثلاثه، نديرو 1 ونديرو فيرغول 25 باش نديرو لي شوز تكون شويه انتيري هنا مزيان. اذا الان هنا شنو غادي ندير باختصار؟ هنا غنحرك الفاصله ياك. اذا الفاصله واش غنحركها لقدام غنحركها للور. علاش؟ حيت هذا العدد كبير فايت 10. اذا اش كندير؟ كنحرك الفاصله، غنجيبها هنا نجيبها هنا تبقى ليا 13، غتبقى ليا واحد مزيان 1.3. غنكتب كلشي هادشي اللي هي 1.3670025. اذا لاحظوا الفاصله جبتها هنا. اذا باش ولا عندي دابا واحد العدد محصور بين 1 و 10، كنقول الفاصله بشحال تحركات ب 1 2 3 4 5. تحركات من هنا 1 2 3 4 5، وكنقول فوا 10 على بويسونس 5. اذا الفيرغول لاحظوا باش نعطيكم التكنيك، الفيرغول الا تحركات اللور كنديروا على بويسونس عدد موجب. ناخذ دابا العكس نتحركوا لقدام. نفترض عندي 0.0003. طبعا هنا كاين مشكل، هذه ماشي كتابه علميه. علاش؟ حيت هذا العدد صغير من واحد. حنا قلنا ان العدد خصو يكون محصور بين 1 و 10، محصور بين 1 و 10. هذا العدد صغير من واحد. اذا اشنو غادي ندير؟ هاد الفيرغول كوم فو فوي ايسي واش نقدر نحركها للور ولا نحركها لقدام؟ نحركها لقدام. الفيرغول تحرك 1 2 3 4 صاي. اذا علاش الفيرغول غنديرها هنايا؟ حيت هنا غتولي لي 3.67 كاينه بين 1 و 10. الا وقفت الفاصله هنا تولي لي 36 فايت 10. اذا كنكتب 3.67 ثم الفاصله بشحال تحركات ب1 2 3. تحركات ب 1 2 3 4. تحركات لقدام
ماشي للور، تحركات لقدام. اذا في هذه الحاله فوا 10 على بويسونس موان 4. اذا ملي كتحرك الفيرغول لقدام كنديروا على بويسونس عدد سالب. الاستاذ ديال المات ما غاديش يشرح لك بهذه الطريقه، غيقول لك راه شوفوا راكم فويي سي ونا سي 10 على بويسونس. انا وريت لكم واحد لا ميثود باش اي اكريتير ما تزقلهاش، اي اكريتير سيونتيفيك ما تزقلاش، يعني تخدم عليها. يعني ملي كتحسب وتلقى واحد العدد بحال هكا وقال لك دوني موا لي كريتير سيونتيفيك كتكون عليها جوج النقط بعض المرات في الفرد ما تزقلاش. اذا جيسبر ايسي كو زافي بيان كومبري لو كور. ما تنساوش تابونوا في انستغرام عندي وفي القناه، ما تكونوش بخلاء، دمتم عافيه. لايك لايك لايك، تهلاو.